انا همسكك يا ادم جيمنج وهموتك، وانت كمان مش هتهرب مني. يا جماعة الدكتور هيمسكني، فأنا بس لازم أجيب بقى المفتاح. الدكتور خارج بره عشان بقى يجي يمسكني ويموتني، فإحنا لازم نهرب. يلا يلا، نط نط نط. استنى، ايه القرف ده؟ يلا احنا ليه نطينا على السنان؟ اهي يلا بقى خبط على الباب. اهي الباب اتفتحت، اهي الباب اتفتح. يلا بقى نتحرك على ايه الابيض دولت؟ انا مش عارف. نتحرك على الحبل اهي. ايه ده؟ ده هيفنشني ده، بس انا مش هخليها تفنشني. اهي يلا اهي نط اهي. يلا بقى نجري، نط اجري عشان انا ما اتفنش. اهي يلا اهي يلا. استنى، الدكتور بيجري ورايا. دكتور لا، ده السنان. ايه السنان دولت بيجروا ورايا ليه؟ هما السنان. استنى، وليه عندها عيون؟ يلا نط اهي. يلا بقى عشان بقى نتحرك اهي اهي. يلا بقى يلا بقى عشان نعديهم. اتفنشت اتفنشت. استنى بقى استنى بقى كده اهي. يلا يلا بقى نط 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 اهي. يلا اهي نط كمان. استنى بسرعة عشان ما نقعش. اهي احنا كده خلصنا اهي. يلا بقى نطلع عشان مد. ايه الكهربا دي؟ هي ليه لونها احمر؟ هي كهربا. طب ماشي، يلا يلا بقى كده. يلا لازم بقى تطلع عشان الدكتور ما يمسكناش ويموتنا. اهي نط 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 اهي. يلا اهي يلا بقى مينا اهي. يلا نط نط اهي. اقع عشان ما اقع ما نقعش، عشان احنا لو احنا وقعنا احنا هنموت كده، احنا هنتفنش. اهي يلا اطلع في الاسانسير. بس انا كنت هقع، كنت هقع واتفنش مع الدكتور عشان الدكتور ده هيموتني طبعا. يلا بقى يلا بقى لازم نطلع عشان الدكتور، عشان نعرف نهرب من الدكتور والدكتور ما يشوفنيش. اهي احنا اهي اهي احنا بقى عند الدوامة. يلا بقى عشان ما نقعش في اللافا، عشان ما ناكلش اللافا ستيك. اهي يلا نط. اتفنشت اتفنشت. يلا بقى عشان نهرب، احنا نهرب بقى من الدكتور عشان ما يمسكناش. نط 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 اهي. يلا نركب بقى العربية. احنا مش راكبين العربية، احنا نايمين من العربية. اهي يلا بقى يلا يلا اهي اهي. احنا بقى بننزل اهي. احنا خلصنا. يلا احنا بقى على ال خلصنا. يلا بقى عشان ما نتفنش اهي. ايه ده؟ ما ينفعش ندوس على ده عشان دولت بيفنشوا، بيخلوا الحيطة يقفل اهي. يلا بقى نط عشان ما تكسرش. يلا اهي يلا اهي يلا يلا عشان ناخد السبيد. استنى. اتفنشت ليه؟ استنى عشان يلا بقى عشان ما نتفنش تاني مرة اهي. يلا يلا نط. اتفنشت تاني. طب اعمل ايه يعني؟ استنى استنى اخر كده مرة وهجرب تاني اهي. اتفنشت. طب كده استنوا كده يا جماعة عشان اعملها كده. استنوا اهي احنا خلصنا، احنا كده هنتخلص اهي. يلا نط نط في اللافا. اوعى ننط في اللافا عشان احنا هنموت كده اهي. يلا احنا خلصنا. استنى استنوا كده بقى. احنا بقى لازم بقى هنعمل ايه في الحتة دي بقى اهي. استنى نفتح الباب
نفتح كده الباب بالمفتاح. ماشي اتفضل، يلا يلا اخر واحد، يلا يلا عشان بقى اهرب. انا ههرب اصلا من الدكتور، والدكتور ده مش هيمسكني. اهم حاجة احنا ما نخليهوش يمسكني. ايه ده الدكتور؟ اجري اجري عشان الدكتور ده بيمسكني، انا مش عايزه يضربني. اهي يلا اجري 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 عشان احنا نوصل للنهاية. الدكتور ده عايز يمسكني بس هو مش هيمسكني طبعا، هو وحش. ايه وصلنا النهاية. يلا بقى يا جماعة اشتركوا وعملوا سبسكرايب ولايك، ويلا بس احنا بقى هرمنا كده من الدكتور، ويلا يا شباب باي.